الله أكبر الله أكبر. في مستهل عام 700 هجرية وردت الأخبار إلى دمشق بقصد التتار بلاد الشام، وكانوا قد دخلوها قبل عام وأفسدوا فيها إفسادا، وذلك على يد ملك يدعى غازان. كان قد ادعى الإسلام، ولكنه لم يختلف كثيرا عن أسلافه في تعامله مع الشام. فلما سمع الناس باقتراب جيشه مادت بهم الأرض وطاشت عقولهم، وبدأوا يتهربون إلى مصر والبلدان الأخرى خوفا من بطش التتار. وهنا قرر ابن تيمية الذي كان من أشد المقاومين للتتار السفر إلى القاهرة ليلتقي سلطانها الملك محمد بن قلاوون يستحثه على المجيء. لو قدر أنكم لستم حكام الشام ولا ملوكه، واستنصركم أهله، وجب عليكم النصر، فكيف وأنتم حكامه وسلاطينه، وهم رعاياكم وأنتم مسؤولون عنهم؟ فإن كنتم أعرضتم عن الشام وحمايته، أقمنا له سلطانا يحوطه ويحميه ويستفيد منه في زمن الأمن. رويدا رويدا يا شيخ الإسلام، فما تركناكم بلا حماية حتى تقول كل ذلك. ألا يكفيك ما أرسلته من جند في الشام؟ أم أن النصرة لا تكون إلا أن آتي بنفسي؟ يا ملك مصر والشام، إن أهل الشام في خوف كبير، وما هزيمة العام الماضي عنا ببعيد. وقد سمعنا أن قتل شاه قائد جيش التتار قد أتى بجيش عظيم، وإن ظن أهل الشام أن ملكهم متردد في الحضور انخفضت الهمم، وأخشى ألا يثبتوا. دعني إذن أصارحك، وأنت تعلم تقديري لكم فضيلة الإمام. أنت قلت بنفسك: لقد تلقينا هزيمة ثقيلة في العام الماضي، وهي الهزيمة الأولى للمماليك أمام التتار، وأخشى لو تلقينا مثلها مرة أخرى أن نستيقظ والتتار في القاهرة نفسها. وأنا أقسم لك أننا هذه المرة لمنصورون. قل إن شاء الله. أقولها تحقيقا لا تعليقا، فنحن مظلومون، والمظلوم منصور، ومن بغي عليه لينصرنه الله. ولذلك فإن النصر مؤكد والفتح قريب، وإن وعد الله كان مفعولا. حسنا يا فضيلة الإمام، ولكن لي عندك طلب، وهو أن تقف معنا في المعركة. أنا معكم بإذن الله، ولكن السنة أن يقف الرجل تحت راية قومه، ونحن مع جيش الشام لا نقف إلا معهم. وفي 2 من رمضان من عام 702 هجرية اصطف الجيشان في ساحة شقحب، وأفتى ابن تيمية الناس بالفطر مدة قتالهم، وأفطر هو أيضا، وكان يدور على الأجناد والأمراء فيأكل من شيء معه في يده ليعلمهم أن إفطارهم أقوى لهم على القتال، فيأكل الناس. ولما ابتدأت الحرب والتحم الجيشان ثبت السلطان ثباتا عظيما، وأمر بأن يقيد فرسه حتى لا يهرب، وكتب وصيته، وجرت خطوب عظيمة، ومال التتار على المسلمين أول الأمر، ولكن المسلمين ثبتوا وأنزل الله عليهم النصر في اليوم الثاني، فكانت هزيمة ساحقة للتتار وآخر حملاتهم الكبرى على بلاد الشام. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك، وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.